صبرا فام. ياسمين 3. ياسمين 3. باش يكون آخر مقابلة ضد فريق ضمن البقاء نتاعو منذ زوج جولات، باش يكون مقابلة معناها خالية من الرهانات. إن شاء الله نشوفوا فيها الكرة اللي متعودة نشوفها من قروان ولا من ال CSS. بالنسبة للتقييم تاع موسم السنة، شفنا اللي احنا توا مازلنا ما ضمناش المرتبة الثانية. باش نحاولوا غدوة ناكدوا الحاجة هذيا. والتقييم كما قلت لك، معناها جاتنا عدة فرص باش نحاولوا نقربوا لل championnat، لكن ما ولفناش الحظ وبرشا عوامل خلتنا نتكلاسيو ثانيين. بالنسبة لنا احنا موسم باهي، deuxième place اللي تخلينا عام الجاي باش نعاودوا نشاركوا في ال Champions League ان شاء الله. تو نطوي صفحة البطولة غدوة ونحاولوا نركزوا على ال Champions League ان شاء الله. عادي، بالنسبة على ذكر ال Champions League، كيفاش تقيم ال poule نتاع CSS اللي فيها ترجي، فيها برشا دربيات مغاربه؟ صحيح، من في بالي اصعب poule. كي تشوف les équipes اللي موجودة في المجموعة هذه، تشوفهم من des équipes باهين، معناها عندهم المسابقات في مخاخهم، يعرفوا المسابقة هذه كيفاش مش تكون. donc نقيمها باش تكون مجموعة صعيبة برشا، والاجدر هو اللي باش يترشح ان شاء الله. بالنسبة لمقابلة غدوه، ال pronostic نتاعك؟ مقابلة غدا كما قلت لك ما غير رهانات، باش نشوفوا منها ان شاء الله كرة مزيانة مستانسة تقدمها شباب القيروان و CSS. وان شاء الله تكون مقابلة باهية ويكون نروح معناها ال fair-play هو اللي حاضر ان شاء الله. ان شاء الله عايش. صبرا فام. ياسمين 3. ياسمين 3.